Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Alors, on continue notre série de questions de baccalauréat. راح نشوفوا اليوم l'énonciation, les questions posées sur l'énonciation. واش هي l'énonciation؟ هي la présence تاع l'auteur, la présence تاع l'auteur تاع l'auteur ونتاع l'émetteur et le récepteur. يعني راح نشوفوا هنايا المتحدث والمتحدث إليه. هذه هي l'énonciation. عندنا les questions اللي نقدروا نبوزيوهم. l'auteur se manifeste-t-il dans le texte؟ يعني l'auteur راهو حاضر في النص، ماشي الحضور نتاعو هذا غير بجو ونو وموا ومون، نو. الحضور تاعو هذا يقدر يكون بادجيكتيف، كي يقول لك هذه الحرب هذه كانت كرويل، يعني هو اللي راهو يهضر، ماشي شرط يقول لك انا جو فوا كو لا غير ايتي كرويل. هو راه عطى راي تاعو، ما كانش اوبجيكتيف، راه بين روحو باللي هو راه ضد هذه الحرب. l'auteur marque-t-il sa présence dans le texte؟ كيف هنا اولا راح تجاوب وي ونو. هذه يا جماعه راهي عليها نقطه، وديفوا على بالكم هما كي يشوفوا التلميذ راهو ليك نيجليجي هذه العفسه هذه، واش يولي يروح يدير لك؟ يدير عليها نقطه ولا جوستيفيكاسيون يدير عليها نص، يعني انت راك تضيع في النقاطي باتمون، يعني فيها اتونسيون. بون عندنا جو نقدروا نخرجوا، لكن حاضر مليح تيموانياج ولا تلقاو جو موا ما نو نوتر نو مي مو. صافي هنايا تلقاو لي برونون بيرسونيل، تلقاو هنايا لي برونون ريفليشي، المهم تلقاو قداش من برونون. عندنا هنايا بغيت هنا جولي سولمون انسيستي سور لو اون. هنا لو اون هذا ثاني c'est une marque de présence، ماشي comme la plupart pensent que le on c'est une marque d'objectivité seulement. لا le on هنا يقدر يعوض لنا جو، نهار يكون يعوض لنا جو لوتور ولا المهم، هنا راه يولي مارك دو سوبجيكتيفيتي ويولي مارك دو بريزونس دو لوتور. بون قلنا هنايا نقدروا نلقاو بون نزيد نسينيالي لكم واحد الحاجه هنايا. نو هنا نو نهار تكون نو تعوض الانكلو لوتور، تكون مدخله معاها لوتور، هنا صافي نو سي اون مارك دو بريزونس. بصح نهار تكون تعوض لنا بار اكزومبل نو فيفون اون ايبوك بورتوز دو غراف انسيرتيتود، هنا نو هذه احنا كامل الناس، يعني هذه تو الموند، صافي نو هذه ماهيش داخله كوم مارك دو بريزونس دو لوتور. فهمتوني؟ الأون كي تكون تعوض إل ماهيش لوتور، يعني خطأ ما تدخلوهاش، والنو كي تكون تعوض الناس الكل ماهيش لوتور، يعني هذه نو لازم يكون لوتور انكلو دون سو برونون. نروحو دركا لا troisième question. relever deux marques de l'énonciation، يعني هنا تخرجوا جو تو، ماشي شرط باك لا بريزونس دو لوتور، نديرو جو ونديرو تو ثاني تاع لو ريسبتور، ويسمى هنايا ديستيناتور وديستيناتير، في زوج داخلين، مش كيما هنا لا بريزونس دو لوتور ما عندكش الحق تخرج تو. هنا صافي لي ميم، والاون والنو، لا كانت نو هنايا، لا كانت نو تعوض لنا ليميتور معليش. relever deux indices de la présence de l'auteur، هنا لا هنا نخرجوا غير جو ونو، ونخرجوا بار اكزومبل مو ما موا سما غير تاعو هو. نروحوا دركا 5. l'auteur s'implique-t-il dans son texte؟ هنا اسكو لوتور راه يظهر هو والراي نتاعو في النص؟ لا كان وي واش راح نديرو؟ راح نخرجوا جو موا بار اكزومبل، نخرجوا ثاني لي زادجيكتيف ولا لي موداليزاتور، هذوك هما كيما قلت لكم يخرج يدير كرويل انتيليجون كوراج، يسمى هو يهضر بصح يمد في الراي نتاعو اترافير لومبلوا دو فوكابولير ميليوراتيف او بيجوراتيف، يسمى. روحوا شوفوا هنا في لي مارك دو سوبجيكتيفيتي راني طرحتهم، وجماعه راني هذوك الدروس كامل اللي درتهم هما أجوبة تاع أسئلة البكالوريا، ولكن بطريقة تري ديتاي، يعني هنا مانيش راني غير ندير في الدروس، راني غندير غير في الدروس المطروحة في البكالوريا، يعني هذوك كي شغل يعني أسئلة وأجوبة تاع بكالوريا. روحوا زيدوا عاودوا شوفوهم مليح. بون هنايا l'auteur s'implique nettement dans le texte، يعني هنايا
هنا لوتور سامبليك نيتمون يعني بوضوح، يعني بوضوح راح تخرج جو، تخرج جو، موا، نو، نو، مي، مون، ما، هذو هما اللي بوضوح. يعني الكاتب يظهر بوضوح في النص، استخرج ما يبينه. dans le texte relevez les marques qui indiquent sa présence يعني هذه هي، يعني نتمون ما كانش، يعني هنا تخرج كومون ديراج لي برونون بيرسونيل، ها راهم الاجوبه تاعها، ها جو، نو، موا و انسي دو سويت، غير لي بينو هو. غولوفي دو مارك دو سوبجيكتيفيتي، هنا راك حر، هنا المارك دو سوبجيكتيفيتي راك حر تخرج دي برونون بيرسونيل، تخرج دي موداليزاتور، تخرج دي فراز. المهم عندك هنا شفنا لي مارك دو سوبجيكتيفيتي، tu es libre de choisir toutes les marques de subjectivité. On va voir maintenant la question numéro 8. L'auteur s'implique implicitement ou explicitement dans son texte. يعني لوتور راه كيظهر بوضوح. انا شوفوا هنايا لا كيسيون 7 نديروها بالعربيه، استخرج دليل الذاتيه في النص، يعني باللي ماهيش موضوعي، يعني الكاتب ماهوش موضوعي. هنا لوتور سامبليك امبليسيتمون و اكسبليسيتمون دون لو تكست، يعني امبليسيتمون ديريكتومون، لا بالعكس، امبليسيتمون indirectement ou explicitement directement. يعني يا جماعة شوفوا هنا indirectement يعني راح يستعمل لي موداليزاتور، و directement راح يستعمل لي برونون، فهمتوني؟ implicitement راح indirectement يعني راه يظهر غير مباشر، يعني اترافير لومبلوا تاع لي موداليزاتور. ولا هنا اكسبليسيتمون راح يدير يعني الي ديريكتومون الي كلارمون باين في النص نتاعو، يعني راح يستعمل لي برونون بيرسونيل تاع جو ونو، ماشي نيمبورت، ماشي كيما هنايا استخرج دليل تاع الذاتيه، يقدر يخرج جو، يقدر يخرج تو، يقدر يخرج نو، يقدر يخرج فو، ماشي كيما هذا نو، هذا يعني نهضروا على لوتور يخرجوا جو ونو. وهذه شوفوا راني نشرح فيها، راني نطول فيها، بصح هنا باش تفهموا مليح واش رانا نديروا هنايا. هاي وراهي كيما قلنا يقدر يخرج لنا جو، نو، اون، ما، وما تنساوش وي ولا نو، دائما الكاستيون وي ولا نو ما تنساوهاش كي يقولكم اسكو لوتور اي بريزون ولا ابسون، لازم تجاوبوها. كي سون لي انترلوكوتور، وينهم من هم المتحدثون؟ راح تجبدوا ليميتور ولا ريسبتور. شكون راهو يهدر؟ باغ اكزومبل لو ديريكتور دو لونسكو، مع من راهو ليك يهدر؟ راهو يهدر مع ليطا، مع لو بوبليك، مع المهم ليميتور اي لو ريسبتور. ان شاء الله هذه الحاجه هذو راكم فهمتوها مليح، فهموها مليح، ومن بعد راكم تديو ان شاء الله علامه ان شاء الله مليحه، وجو سوي سور بلي تديوها ولا تبعتوا هذه الطرق. انا نخليكم ونقول لكم سلام.